بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. احبابي في الله، تنطلب الله سبحانه وتعالى يلقاكم هذا الفيديو وانتم بخير على خير. اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نعطيكم واحد الوصفة خاصة بالناس اللي عندهم تحقير، ديما عندهم قلة القيمة وما تيكونوش مقبولين. كاينين بعض التعليقات، حطوا لي الناس تعليقات تكون البنت زوينة او المراة زوينة، ولكن بدون صديقه، بدون حبيب، بدون زوج، ديما فيما مشات غير مقبولة، ولو تكون جميلة في الوجه ديالها تتكون ما مقبولاش. ولكن تيكون بعض الاحيان السحر التحقير هو اللي تيدير هذا المشكل ديال قلة القيمة. كاينين بعض النساء تتكون ما عندهاش تا جمال، ما كاينش، ما عندهاش شي صورة زوينة، ما عندهاش، ولكن ديما عندها القبول. القبول، تتكون هي حاملة معها ديما قبولات، ديما تدير القبولات، وديما باش تكون مقبولة مع الناس. أما احنا تنتوكلوا على اللي خالقنا، تنتوكلوا على الرحيم الجواد، تنتوكلوا على الودود. غادي ناخذ واحد الكمية احباب الشافيه المغربية، غادي ناخذ واحد الكمية ديال الكروية، عندي معلقه ديال الحرمل، معلقه ديال السانوج، الشبه مدقوقه او حبيبات يكونوا رقاق، عندنا الفاسوخ، عندنا الفاسوخ اللي ها نتوما الفاسوخ اللي غادي يفوسخ لينا كاع اي حاجة، عندنا السحر او عندنا اي حاجة. الفاسوخ اللي غادي نبدا نفوسخ به، نقدر نفوسخ به كل صباح، ولو ندير مقلات مده 21 يوم، نشري واحد الكمية ديال الفاسوخ، 400 ديال الفاسوخ، وغادي ان شاء الله نبقى نفوسخ به هو والكرويه، جيدين في الفسخ، فسخ السحر التحقير. عندنا السانوج، الحرمل، الشبه. غادي ناخذ هاد المكونات، غادي نقرا عليهم هاد القراءة اللي غادي نعطيكم. اول حاجة غادي نقرا عليهم الفاتحة 7 المرات، ايه الكرسي 7 المرات، سورة الاخلاص 7 المرات، سورة الفلق 7 المرات، سورة الناس 7 المرات، سورة الكافرون 7 المرات، وغادي نقرا يا ودود يا ودود 100 مرة، يا ودود يا ودود يا ودود يا ودود يا ودود ودني مع جميع الناس، يا ودود يا ودود يا ودود ودني مع جميع الناس. الناس اللي ما عندهمش ود مع الناس، الناس اللي ما عندهمش قبول مع الناس، الناس اللي تيكونوا منبوذين، الناس اللي تيكونوا غير مساكن مزيانين ولكن ما عندهمش قبول مع الناس، هما تيكونوا مزيانين ولكن ما عندهمش حظ، ما عندهمش حظ. هذاك الحظ، واخا يكون عندهم تيخسروه، اما بالنميمة، تيكون شي واحد مقابلك بالنميمة تيخسر لك سعدك مع الناس، واما تيكون عندك مس من العين وهذاك وتيخسرك مع الناس، واما طبعك درويشه او تتكوني مزيانه اللي جا تيلعب عليك، او الناس اللي تيكونوا تتلاقي معاهم غير صالحين للمعامله. اذا تتحسي براسك انك مفروزه على دوك الناس. اذا غادي ان شاء الله نقوي نفسي بنفسي، ونحاول باش نقوي نفسي نقويها بلا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا تسبيح نداوم عليه حتى عام، لا اله الا الله محمد رسول الله. هذا هو الشعار ديال اهل الله سبحانه وتعالى، لا اله الا الله محمد رسول الله. نداوم عليها باش نكونوا اقوياء، ونكون انني معايا، يحضروا معايا ملائكة الرحمن وملائكة الاجوادين اللي يكونوا معايا ديما ويعطيوني قبول ويعطيوني نظره. نداوم على لا اله الا الله محمد رسول الله. انتم تشوفوا التسبيح نيت فيه الله محمد، الله محمد، لا اله الا الله محمد رسول الله. وغادي ناخذ الفاسوخ، نداوم عليه، ناخذ واحد الكمية. الناس اللي باغيين يحيدوا التعطيل، بغا يحيدوا هذاك، نتفوسخ 21 يوم بالكرويه والفاسوخ والحرمل والسنوج والشبه. الناس اللي عندهم العيا، الناس اللي عندهم تمريض، الناس اللي عندهم مشاكل في الجسد ديالهم، الناس اللي عندهم حريق في الجسد ديالهم، الناس اللي عندهم توابع في الجسد ديالهم. امتى غادي نتبخر بهادو؟ غادي نتبخر بهم مع الظهر او العصر، مع الظهر او العصر او الصبح، او تبقى ما بين المغرب والعصر ساعة. وغادي ان شاء الله ناخذ المبخره بحال هادي، انا تنوريكم دابا المبخره، وغادي نبخر. انا نحاول ان شاء الله غادي ناخذ شوية من هنا. شوية من هنا وشوية من الفاسوخ بحال هذا. ناخذ الفاسوخ ونحطو هنايا، ها نتوما جبت الفاسوخ والحرمل والشبه، ونبخر راسي مزيان 7 خطوات، 7 خطوات، وغادي نبخر راسي. اذا ها نتوما ديروا مبخره، نبخر راسي لانني محتاجه نكون ايجابية ونكون ان شاء الله تنعطي راسي طاقة ايجابية من العشوب الطيبة، عشوب اللي تتفوسخ وتتحيد كاع العوارض اللي تضر الانسان. اذا الناس اللي حطوا لي تعليقات على التماريض وعندهم عياء شديد في البدن، وعندهم الناس اللي عندهم عياء شديد وعندهم تمريض، عندهم السحر التحقير، عندهم مشاكل في البدن ديالهم، لابد انهم يديروا هاد التفوسيخه الجيدة ديال اهل الله وديال الناس اللي عندهم اسحار. نقرا هاد القراءة، الفاتحه، الايه الكرسي، ايه الكرسي حصين تتبطل، الفلق، الناس، الفلق تتحيد الحسد، الناس تتحيد الوسواس، عندك الكافرون تذهب الشياطين. غادي نزيد الكوثر، نزيد الكوثر 7 مرات، سورة الكوثر، باش انني نحيد التعسير بالمرة، لان بعض الاحيان تيكون التعسير غير من عين حاقدة او حاسدة او باغضة. وغادي نكون انا ايجابية وغادي نداوم على لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. لها وزنها، لها قوتها، لها مفعولها، سبحان الله العظيم. هاد لا اله الا الله حصن حصين من كل تذهب الشياطين. إلا كان عندك عدو تتقهريه بلا إله إلا الله محمد رسول الله، إلا كان عندك أمنية تتحقق بلا إله إلا الله. ونحاول أنني نقراها. الناس المتعسرين عن الزواج، ناخذ قنينة ماء وغادي ناخذ الماء ونقرا عليها لا اله الا الله محمد رسول الله 100 مرة، ونقرا بسم الله الرحمن الرحيم 100 مرة، ونحاول انني نشرب ونرش المكان اللي تنام فيه، على اساس انني باغا نكون ان شاء الله ايجابية ونذهب الشيطان ونقرب القريب الحبيب او الناس يكونوا حواليا ويكونوا مزيانين معايا ويكونوا يودوني. ويا ودود ما ننساهاش، يا ودود يا ودود، ديما نديرها في الماء ونشربها ونرشها على الوجه ديالي. الناس اللي عندهم قلة القيمة، الناس اللي عندهم تمريض، والناس اللي عندهم الأمنية وباغينها تتحقق، لابد يديروا هاد الوصفة وغادي يداوموا على لا إله إلا الله محمد رسول الله، يداوموا عليها طول اليوم، أو ياخذوا وقت معين بحال مورا العشاء يداوموا على لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربي غيصفي القلوب وغادي يحنن القلوب وغادي يذهب عليكم شر الشياطين الانس والجن. احباب شافيه المغربية، هذه وصفه حطيتها على بزاف الناس، عطوني اشارات بانهم عندهم هذه المشاكل، وانا حطيتها باذن الله لعل وعسى تعجبكم. هذه وصفه من القلب الى القلب والى احباب شافيه المغربية. تنطلب الله سبحانه وتعالى يعاونكم ويعاونني ويعاون جميع المسلمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.